دونك صحيح فما ديسبسيون كبيرة ياسر. بون لا بريسيون تاعي واضحة ياسر، اون اغاتي الكاليفيكاسيون في الماتش لالي، دونك لي شونس اللي خلقناهم في الماتش لالي سا سو ريبيت با. ثلاثة تشانسز كبار ياسر كنا نجمو نماركيهم، نلعبو أكثر مرتاحين لهنا، أكثر بريسيون. ماناش في نهارنا اليوم، وانا با بيان اونتامي لو ماتش، ضيعنا ميتون كاملة باش دخلنا بسيف في الدوزيام ميتون، وعاودنا نفس لو بروبليم، غاتي لي شونس. خلقنا بريتيتر سيت شونس، فيهم أربعة نجمو نماركيو فيهم. À un moment donné, le deuxième temps, je suis allé à la je ne sais pas, d'autres le terrain, je ne sais pas. Donc, je suis très conscient qu'il y a des lacunes. Chaque fois que je parle avec vous, il y a des lacunes, surtout des lacunes offensives. Je n'ai pas eu beaucoup de temps aujourd'hui pour باش نصلح ولا نعوض، سورتو لابسونس نتاع صابر. صابر ملي جا عطانا ان اكيليبر انكرويابل في لي ترانزيسيون اوفنسيف نتاعنا وفي الكونستركسيون دو جو، وعطينا اوسي معناتها لابورتينيتي لي جوارات اللي جايين معناتها اللي بجنبو. دونك سي سا، هذا هو في مخي توا تفرج بتتر على الماتش، نزيد نشوف لي ديتاي، مي جينيرالمون هذوما هما لا ماتا لي ليني الكبار. والله معز، بون انا سكو جو سي اللي بالحق انا غاتي معناتها لونتام نتاع الماتش. دونك تحكي على مينيموم 32 مينوت، درت الولاد قلت لهم راه يفو معناتها قبل ما نقبلوا بونتو ديجا قبل. دونك فما رزانة، فما حاجة، فما رزانة معناتها ما فهمتش. نعرف اللي بوتيتر تنجم تكون بسيكولوجيك، خاطر واحد كيما بدران بار اكزومبل سان ديفونسور يعمل لك كلين شيت في ستيف، ونضيعوا ثلاثة شانس في معناتها غاديكا، تنجم زادة ترزان عليه، فهمت؟ بوتيتر نحكي، حاول انا بدي كيف كنفركس على سوليسيون، اما الولاد راهو سكيو سيغ معناتها يحبوا يعملوا الماكسيموم تاعهم، اي كومبخي الكبار، ابدا من معز وحتى خليل ما لعبش، مي لا تومي معناتها باش يعطي يعدي الاكسبيريونس نتاعو للجوارات ويعطي كلمه باهيه. انا اسي معناتها دو بوزيتيفي لو ماكسيموم بوسيبل، مي سا اريف في خمسه ولا سته ماتشوات معناتها تحس برزانه، ما عنديش مشكله ان مودوني، مي دونك كيما قلت لك معناتها كي تاخذ جلوبالمون ولا كاليفيكاسيون سيتي في لالي، ما نجمش نبدل ليدي نتاعي، ما نجمش. فما حاجه وحيده اللي في مخي هو ماش لالي، انا بدلت 3-5-2 بارتير من 45ام 6ام مينوت في البرومير ميتون. اوكي، في البرومير ميتون بدلت، عطيت لوردر الكوليبالي باش يتيح كومبليتمون، وغلال ودالي يدخل من التران، وهوني يتيح وراء ايوالا وبن حمود. دونك نجم بوتيت نرجع لكم شويه في البريباراسيون تاع الماتش. يدو خرجتو في البريمير ميتون ستيف ديموراليزي، معناتها ما حبيتوش يخرج في الماتش نتاع ستيف، خرجتو على خاطر ايتي ديموراليزي، وحبيت نخدم معاهم شويه باش نحضروا الماتش روتور. شتو اوبليجي باش نخرج يدو، كي خرج يدو ضيعنا شويه لو بروفوندور، كان يبيز لوغ على لي دو زاريير سونترو نتاعهم، هما تعبهم برشا، عطا باس لبرمضان وكان ينجم برمضان يماركي، وهو خلق كونسيونس روح. دونك هذا البوان نتاع ايدو، خرجته هو ضيعنا ليكيليبر اوتوماتيكمون، تخرج ايدو اي ولا راهو يضيع شويه، خاطر اي ولا دام اي ولا ما تحسن كان بجايين ايدو. دونك هذا كوبل، دونك دخلت من هنا عرفاوي، دونك ما مشاتش دوزيام ايتون، دونك انا اسوري. اوكي، كيف كيف معناتها نرجع معاك لهنا، حبيتش نبدا بيدو خاطر مازال ديموراليزي ديزي، اما قلت له حضر روحك دوزيام ايتون باش تدخل. Ce que j'ai fait. Donc, tout simplement, je me suis adapté par rapport les demandes de l'Mlaabia ou les probabilités de ce que je vais performer. Donc, Ben Hamoud, fi courbe ascendante, à un moment donné, il s'est motivé. Il a marqué plusieurs fois,
دونك حبيت نعطي شونس نتاعو اي ولا حاب يعاون في كلك في كلك سيتواسيون اوكي الهوني كيف كيف خدمنا معاه على المورال على برشا حاجات باش ينجم يعطينا كل لاسبي في البوزيشنمون نتاعو شفت الهوني اليوم داخل شويه الوسط اونتر لي 14 و 29 دوزيام ايتون عمل خير اوكي بروميير ايتون ما لقاش ليكيليبر نتاعو دوزيام ايتون عمل خير شتي كيف كيف عطا اديسيون باهيه بوزيتيف اللي خلاني زاد شجعني باش ندخل يدو على خاطر لي سونتر الكل جاوا على اليسار دونك هذاك علاش خرجتي ولا حاب تدخل يدو بن حمود نجم وشونس بتي تران شونس باش يربحوني الكور بالراس ولي سونتر معاك في ليست سهل بالعكس جو بونس جولات ليسبيرونس راهو خذ قاعده ذي ما عمره ما يستسهل الماتش بالعكس يخافوا من الماتش اما ما يستاهلوش الماتش دونك جو بونس هذيك كل رزانه في الكومبورتمون الواحد جاي من البريسيون سور كالكوزون اوكي بوتيتر المانك نتاع الجمهور نتاعنا ناقص مي بون ما نحبش معناتها نخرج من اللينيا نتاعي تكنيكو تكتيك سكي سور معناتها فما رزانه بسيكولوجيك جاي من الهاي بريشر معناتها من البريسيون اللي خلات لو كومبورتمون نتاع الملاعبيه سلو معناتها لوغ لون حتى في الباس شفتهم معناتها باش تخرج الكره ساعه ساعه باش نضربوا الفريشور نتاع التيمبو هذيك ما لقيتهاش كان في الدوزيام ايتون الدوزيام ايتون سيت اون رياكسيون خاطر الاولاد من داخلهم انترنسيكلي فما رياكسيون يحبوا يربحوا يحبوا يربحوا الماتش نتاعهم دونك ايزون تو مي À un moment donné, il y a 60 minutes, je veux faire un changement, je ne sais pas. Je vais faire un domaine où je vais faire les gens. Ok? Le changement de Taïdou qui m'a fait faire un domaine où je vais faire un domaine où je côté gauche, je vais faire plusieurs centres. Donc, je vais faire les deux, je vais faire les centres, je vais faire les centres, c'est sûr, je vais faire les centres, je vais faire les terrains, je vais faire les deuxième ballon. Ok? معناتها كي تبدا كي توصل وتخلق شانس جينيرالمون تي با اوبليجي باش تبدل خاطر المومنتوم نتاعنا ماشي قاعدين نخلقوا في الفرص اوكي دونك لي ديتاي الصغار نتاع لي شانجمون عملتهم بوتيتر ايسي فما فريشور باغ اكزومبل كوفي حبيت ندخله باش نعطي انا كليب خرج شكون خلى الديفونسور معناتها رايت ما طلعليش برشا اليوم الكوتي دروا براتيكمون ما طلعش برشا اوكي Donc, Kofi, je suis allé un élan à le côté droit. Ok? Edu, qui m'a dit. Arfe, oui, Huni Kramp, j'étais obligé de me faire. Donc, quand je suis allé à Huni Kramp, je me faire. Merci beaucoup pour la question. Donc, c'est sûr, on est très conscient, je suis très conscient des lacunes de l'équipe ou l'effectif interne. Donc, je n'ai pas eu beaucoup d'options fait le choix des individus donc c'est un problème qu'on sait معناتها قاعدين نصلحوا فيه معناتها on est en train de réparer معناتها petit à petit j'ai expliqué tout à l'heure en arabe donc on a senti c'est pas un manque de fraîcheur physiquement on est à point mais c'était peut-être le stress et la pression donc sur quelques joueurs ça fait qu'on n'a pas agi tout de suite. Dès le soufflet, premier soufflet de l'arbitre, on n'a pas pu agir. Donc on a vu une réaction, une meilleure réaction la deuxième mi-temps. C'est pour cela on a dominé plus. Donc on a dit, on chauffe les statistiques, mais bon, à un moment donné, on parle de 71% de possession de balle. Et c'était le manque à faire la deuxième mi-temps. C'était plus la deuxième mi-temps. Donc on est, je suis très conscient des lacunes de cet effectif. On a construit une équipe, une base qui est prometteuse, des jeunes joueurs et des joueurs manata ou un jeu, style de jeu qui peut donner un rêve pour les espérantistes. Il faut préserver et continuer à travailler, inchallah.